ما قدرت احميها، ما قدرت احميها لميرنا. خلص خليل، بتعرف رح اقتل مصطفى بايدي، رح اقتل هالكلب بايدي. يا الله شو بيكون عمل فيها، بس ما يكون قتلها وزتها. سيدي لقينا فردة كندرتها الثانية. ميرنا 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 اختي. ميرنا ميرنا. دوروا انتو هونيك. اختي ميرنا، ميرنا. ميرنا، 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 ميرنا. اختي ميرنا، ميرنا. ما بدي. قالوا لي إنه لازم أعطيك إبرة مهدئ تانية. ما بدي آخذ أي شيء، شكراً. حاسس إنك أحسن؟ إيه.